هذه الخلية توجد بها أنثى بيضة. هذه الخلية فارغة. هنا الطيور، هذا الطعام مالهن. انظر إلى هذا كيف ينام في الأرض ما يصعد فوق. هذا البيضات فوق البيضات. عندك هنا هاي السبدان، السبدانة، فحل مال السبدان عايش ويا طيور الحب. هذه خلية أخرى مع شاشات فيها طيور الحب. هنا هاي الخلية الثالثة أيضا هم بها مع شاشات ما تبين. هذا عايش ويا الطيور الحب. هذا فحل. عندنا هنا ذني طيور مصلحة ربيناهن وكبرن موجودات عندنا.